السلام عليكم، معكم عصام تعليم. نتمنى تكونوا مزيانين. هذا النهار غادي نشوفوا لا بارتي 5 دو شابيتر 5 دو لا بواط ا ميرفاي. كملوا على بركة الله. نو زالام دون نوتر شومبر، مشينا للبيت ديالنا. فاطمة البزيوية فان دوموندي، لو فاطمة البزيوية جات دوموندي، طلبت اما مير كومون الي لا فام دو كوافور، كيفاش بقات مرت الكوافور. كيل ايتي لي فام كي بلوغي، شكون هما دوك النساء اللي كانوا غير يبكيو. La mère du coiffeur, la mère du coiffeur était-elle encore vivante؟ واش مرت الكوافور يعني راه عاد حية، يعني بكثر داك البكا اللي كانت دير. Ma mère parla de la douleur de la femme du coiffeur. ما بقات تهضر على الألم ديال مرت الكوافور. cita les noms de quelques assistantes، وبقات تذكر لها السماوات نتاع شي نساء اللي كانوا حاضرين تما. avoua qu'il ignorait l'existence de la mère، واعترفت باللي كانت كاع عارفه باللي كاينه ماين لماين. لاله كنزه، لا شوافه، لاله كنزه الشوافه اللي تكون تحتهم دو سون ريت شوسي، يعني من التحت قالت بريبار لا كونفرساسيون، بدات حتى هي تسمع لك المحادثه. تو لو موند تيرا دو ليفينمون سيت كونكلوزيون، كاع العالم كما نقولوا استنتج من هذا الحدث واحد الكونكلوزيون، واحد النتيجه ايمينومون فيلوزوفيك. ايمينومون كيما نقولوا بارزه، ولا بشكل بارز، واحد الفلسفه بارزه واللي هي توت لي زيتر سون مورتيل، كاع الكائنات سوف تموت. مورتيل يعني ميته، اي مورتيل خالده. تو او طار دركا، ولا يعني قريب ولا بعيد، فياندغا نوتخ تور، كاع غادي يجي التور ديالنا. فوالا. لو بوردونمون، داك الضجيج ولا الطنين ولا دي ريسيتاتور تاع دوك الناس اللي كانوا الطلبه اللي كانوا يقراو. نو بارفوني اترافير لي مور، بقى يوصل لنا من خلال الحيط. دو طون ا اوتر، لا فام ويني من وقيته للاخرى. لا فام دو كوافور بوسي ان لونغ هورلومون، مرت الكوافور كتدفع كتصرخ واحد لونغ هورلومون، واحد الزقوه طويله. شاكان دو سي كري، كل صرخة من الصرخات ديالها. اغاشي ان بويسون سوبير ا ما مير، كتنتزع من ما واحد التنهيده قويه، ندير اوف بحال هكا، يعني بحال اللي ديجا راها كيما نقولوا مضيقه ومديقوتيه، وبحال اللي كتزيد لها ديك الزقه ديالها كتبقى تتنهد اكثر. جو نوزي با جوي، لم اجرؤ ان العب. نوزي اوزي يجرؤ، جو نوزي با جوي، ما زعمتش انني نلعب. pouvais-je décemment sortir mes bibelots؟ ما قدرتش كيما نقولوا نخرج دوك ديسمون كيما نقولوا بأدب، ولا بحال هكا. ما جاتنيش كيما نقولوا من الصواب، هكا نقولوا حنا بالدارجه، ما جاتنيش من الصواب انني نخرج دوك اللعاب التافهه ديالي بيبلو ديسمون كيما نقولوا لائق، ولا بحال هكا. ما جاتنيش لائق انه لو جوغ او سيدي محمد بن طاهر لو كوافور، في النهار اللي داك سيدي محمد بن طاهر داك الكوافور. اون بيرسوناليتي امبورطونت دو نوتر امباس، واحد الشخصيه مهمه في الدرب ديالنا. كيتي اجامي سي بارون، غادرت عائلتها ابويها من دون رجعه. سي زامي اي سي كليون، صحابو والزبناء ديالو كلشي خلاهم ومشى. فوالا. tout à l'heure، واحد شويه ابخي لي زابليسيون ريتويل، مور ما لي زابليسيون ريتويل غسلوه، يعني مور ما داروا له ديك التغسيل الميت قبل ما فاش يموت كيغسلوه. اي سوغا فيتو، لبسوه. اي سوغا فيتو، غادي يلبسوه فيتو بور لا ديرنيير فوا، بور لا ديرنيير فوا دو بلون، لبسوه الابيض يعني الكفن. دي زوم، رجال، لو بورتورون سور لور تيت سور ان كونفورتابل، الرجال كيما نقولوا هزوه هكا على ريوسهم. سور اون كونفورتابل سيفيير اون بوا دو سيدر، سيفيير اون بوا بحال واحد النقاله نتاع الخشب. سيدر هو البلوط، الصدغ شجر البلوط. هنا شنو كيقصدوا لنا يا ربي اللي يهزوا فيه الموتى. يا ربي ماشي البحر، والله كيتلفوا لي شي كلمات هكا تعرفهم بالفرنسي وبالعربيه كيمشيو لك. المحمل، يا المحمل يقولوا له المحمل، تسمى هكا داك اللي يهزوا فيه هكا الميت. اي ايغون لونفوير، ومشاو يدفنوه. لون انفوير يدفن، دون لا تير هيميد، في ديك الارض المنفخه. لا تير سو ريفيرمورا، وغادي يبلعوا عليه الارض، الارض غادي تبلع عليه.
pour l'éternité. L'éternité هي الأبدية يعني إلى الأبد. pour l'éternité إلى الأبد. sur سيدي محمد بن طاهر لو كوافور اللي رضا يتبلع عليه إلى الأبد يعني غادي يدفنوه مسكين. فوالا. جو réveille à tout cela. حلمت كاع بهذا الشيء. accoudé كما نقولوا مورك متكئ على بوستراد دو نوترو فونيتر على داك يا ربي سميتو تاع الشرجم النافذه هكا يكون هكا كاين واحد بحال الحديد تما يكون هكا مورك هكا كيديروا البزاوز هكا يلعبوا فيهم. اون غراند تريستيس مونفايي. واحد الحزن كبير غمرني غزاني اونفايي غمرني وغزاني. واحد الحزن كبير. الكرياج فوالا الكرياج داك تاع النافذه. La fatigue s'empara de mes membres. العيا راه كما نقولوا منتشر في جميع الاعضاء ديالي راني عيان. جو دوموندي ا ما مير وطلبت من ما لا بيرميسيون الموافقه دو مالونجي سور لو غران لي انني نتمدد على ذاك السرير. elle accepta وهي قبلت. جو مو جيتي ديسي رميت راسي فوقو. et continuer voilà نديرو هكا باش ما تتلفوش. et continuer à penser بقيت فوق السداري هكا وكنفكر à penser à l'enterrement de coiffeur وانا نفكر في ديك الدفينه نتاع الكوافور. je le voyais شفتو étroitement cousu dans sa catonade. étroitement cousu مخيطين عليه بواحد الاحكام يعني مبلعين عليه في داك الكفن dans sa catonade في داك الكفن هكا ديال القطن بلانش بيض. ريجيد سور سا سيفيير كيما نقولوا جامد على في داك المحمل تاع اللي حاطين فيه الجوتا. ريكوفيرت دان توا ومبلعين عليه هكا بواحد السقيف يعني مبلعين عليه. فواياجي سور اون مير دي تيت انتورباني وهزو هكا كيما نقولوا سافر فوق واحد لي تيت اون تورباني يعني دوك الرجال بكري كانوا يديروا حتى اليوم كيديروا هذوك الناس هكا الكسابه رزه كيلويوها هكا راه يقصد يعني هكا الرجال هزوه فوق راسهم. بحر من الرجال دون ان كونسير واحد الاحتفاليه ولا واحد الحفله دو ليتاني اي دانفوكاسيون. ليتاني هي التهليلات اي دانفوكاسيون والادعيه فاش كيخرجوا شي ميت راكم عارفين كيفاش كتكون الوضعيه. جافي ديجا في باسي يعني ديجا شفت باسي في داك لا ري دو كورتيج دونتيرمون الطريق تاع الدفينه. لونتيرمون هو الدفينه يعني طريق المقبره. فوالا. بارفوا شي مرات لي زوم مارشي لونتومون كيبقاو يتمشاو ببطء سولونيلمون بواحد الطريقه متناسقه. اي شونتي ان كونتيك وكيغنيو واحد الكونتيك كيف نقولوا واحد بحال كيجيبوها لاصقه دوك واش بغا يقول كيدعيو بحال يقولوا لا اله الا الله بحال هكا. كونتيك يعني ترنيمه هكا باللغه العربيه ترنيمه افيك دي فوا مع واحد الاصوات بروفوند عميقه كوم دي غوفر بحال فاش تكون تهضر هكا في شي بير ولا في شي حفره والصوت هكا كيجي فهمتي كيرد عليك بحال هكا. بارفوا elle était très peu nombreux شي مرات كيكونوا قلال peu nombreux et presser le pas وكيضغطوا هكا على الخطوات ديالهم et se contenter de répéter وكيتأملوا وهما كيعاودوا d'une voix de tête واحد الصوت la formule de l'unité de Dieu ديك العبارة تاع التوحيد l'unité de Dieu يعني الشهادة إن يا Dieu que Allah et Mohammed et son prophète صلى الله عليه وسلم يعني لا إله إلا الله محمد رسول الله. j'avais vu voilà نكملوا. j'avais vu même des morts découvertes شفت حتى ناس شي موتى j'avais عفوا واحد الدقيقة نكملوا. j'avais vu même des morts découvertes شفت حتى ناس هكا يعني موتى وديكوفيرت يعني ماشي مغطيين. بوزي سامبلومون ومحطوطين هكا
sur la civière محطوطين هكا على ذاك المحمل et 100 personnes pour les accompagner à leur dernière demeure. وحتى واحد ما كيتمشى معاهم يعني في الجنازه ديالهم ذاك لا ديرنيير دومور هو المسكن يعني الاخر بلاصه غادي يمشيو له اللي هي المقبره. جافي تروفي سولا انفينيمون تريست. لقيت هذا الشيء باللي حزين بزاف انفينيمون يعني حزين لواحد الدرجه لا توصف. Mon père à qui j'avais fait part de mon impression الاب ديالي اللي عطيتو الانطباع trouva cette histoire pour me consoler. لقى واحد القصه باش يواسيني. Voilà. Dans un souk très fréquenté. واحد السوق يعني دوك السيد ديال التسلام راه يحكي لولدو. Dans un souk très fréquenté tenez boutique. كاين واحد لا بوتيك تاع سيدي وما قال لهم جو ني اوبليي لو نوم ما بقيتش عاقل على سميتو. C'était un homme pieux. واحد الراجل تقي pieux تقي يخاف الله. honnête صادق et courtois مهذب envers tout le monde مع كاع الناس. chaque fois في كل مرة كان كورتيج فينيبر ترافيرسي لو سوق. كل مرة تكون واحد الكورتيج تاع واحد الجنازة فينيبر مأتم جنازة حزن واحد كورتيج تاع العرس يعني هكا الناس فايتين. ترافيرسي لو سوق كيفوت من السوق. سو سان بيرسوناج هذا الانسان الصالح بروني سي بابوش كيجبد البلغه ديالو لي زونفيلي يلبسهم اونهات يلبس البلغه ديالو في الساع اي اكومبانيي لو مور جوسكو سيميتيير وكيرافق ذاك الميت كيتمشى يعني في الجنازه ديالو حتى المقبره. سيميتيير هي المقبره. ان جور واحد النهار فينغ اباسي دو كروكو مور فاتو واحد زوج تاع الناس. كروكومور هما الناس اللي كيهزوا الميت يعني واحد جوج كاين غير جوج تاع الناس هازين داك الميت ترونسبورتون لا سيفيير هازين داك المحمل داك اللي فيه الميت وغيزي لو كادافر الجثه فين كانت محطوطه الجثه لو كادافر دان مونديون تاع واحد الطلاب كو بيرسون ناكومباني يعني واحد الانسان فقير وحتى واحد ما كان يتمشى معاه في الجنازه ديالو. لوم سو لوفا الراجل وقف يعني هذا الانسان التقي. بريسي بابوش دو ديسيو هز هكا في الساعه البلغات ديالو دو ديسيو دو ليتاجير و اللي رونجي شاك جور في ديك البلاصه هكا فين كيحط البلغه ديالو شاك جور مي ريستا دوبو بقى واقف سون لي زونفيلي ولكن هذه المره ما لبسش البلغات ديالو. الفي عفوا الفيني باغ لي روميتر ا لور بلاص ولكن ما لبسهمش وردهم كما نقولوا غير هز هكا البلغه ديالو شاف الجنازه ولا حط البلغات ديالو في البلاصه ديالهم. لي بوتيكيي جوجير سا كوندويت بو شاريتابل يعني الناس الجيران ديالو اللي عندهم المحلات في حدا المحل ديالو حكموا عليه بلي هذا سا كوندويت بو شاريتابل سلوك غير مستقيم. سا كوندويت بو شاريتابل يعني واحد التصرف اللي دارو ماشي مزيان. كيفاش انت مضاري الناس تدفع مضاري تتبع الناس هكا في الجنازه اللي يموتوا فاش يكونوا بزاف تاع الناس. وهذه المره هذا السيد عايش مشاو معاه غير زوج تاع الناس هازينو مسكين غادي بوحدو ومن هو فقير ما تبعتوش في الجنازه ديالو. الو بقاو يحكموا عليه وقالوا له هذا الشيء اللي درتو ماشي مزيان. Elle n'accompagne que les cortèges d'enterrement des riches de riches dire-t-il. أو يقولوا باللي هو راه كيتبع غير الناس الأغنياء. enterrement قلنا هو الدفن قالوا dire-t-il. سيدي هاد السيد كي سوربري لور ميرمور لور ديكليرا باش سمعهم يقولوا هاد الهضره قال لهم لور ديكلارا واش نتوما مسلمين êtes vous des croyants واش نتوما مؤمنين. alors إذا écoutez pourquoi je n'ai pas accompagné ce frère jusqu'à sa tombe. سمعوا علاش انا ما رافقتش je n'ai pas accompagné ما تخص واحد الاكسون ce frère jusqu'à sa tombe المقبره ديال القبر ديالو علاش ما رافقتوش حتى القبر ديالو. لا تومب هو القبر. quand j'ai pris mes babouches فاش هزيت هكا البلغات ديالي البلغه j'en avais l'intention كنت ناوي باش نتبعو mais j'ai vu arriver derrière ولكن شفت يعني مور ديك الزوج تاع الناس اللي كانوا هازينو derrière la civière une foule واحد الجمع immense هائل d'être تاع الكائنات d'une incomparable beauté تاع عندها واحد الجمال لا يقارن. c'était les anges du paradis كانوا هما الملائكة تاع الجنة. moi أنا
سامبل بيشور، واحد العبد، واحد الانسان يعني واحد البسيط مذنب مخطئ، كاع الناس كتخطأ. سامبل بيشور يعني انا واحد المذنب بسيط، بيشور يعني كندير الخطايا كما لله. Je n'ai point ose me mêler à ces formes de lumière. ما جرأتش انني ندخل ولا في هذا التشكيله نتاع الضوء في هذا يعني في هذا وسط دوك الملائكه. ان ami de Dieu، واحد الولي من اولياء الله، s'en allait dans la miséricorde de son créature، كان يتمشى في رحمه سيدي ربي. j'étais heureux، كنت فرحان de le savoir et me rassied par mes épices. وفرحت فاش شفت هذاك المنظر، هو اللي تجمعت في وسط لي زيبيس ديالي، الحوايج العطريه ديالي وداك الشيء، يعني في وسط المحل. chaque fois que je rencontrais deux croque-morts portant un cadavre solitaire، في كل مره كنشوف جوج تاع الناس كروك مور، قلنا هما دوك اللي كيهزوا الميت، بورت ان كادافر، هازين واحد الجثه وحيده سوليتير وحيده. جو ريبيتي افيك او، كنكرر معاهم Dieu t'accompagne، ربي راه معاكم. او étrangère sur cette terre، يا الغريب في هذه الارض، ربي راه معاك، ربي يرافقك. حنا وصلوا للنهايه ديال لابارتي 5، نتمنى تكونوا استفدتوا. الى عجبكم الفيديو استفدتوا ديروا جيم للفيديو، ما غادي تخسروا والو. اشتركوا في القناه في اليوتيوب، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء تاعكم. كان معكم عصام تعليم، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.